قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره. والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. هو الذي أرسل رسوله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله تؤمنون بالله ورسوله تؤمنون بالله ورسوله تؤمنون بالله ورسوله. يا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز